اللي تغربت فيه بزاف هو لقيت واحد الشابة مغربية اللي كانت مشات مع la partie ديال Laurent Priol وساندات العائلة ديال Laurent Priol، مغربية ديالنا، وساندات Laurent Priol pour le viol. انا pour le viol، انا je suis tout à fait d'accord pour le viol. شي واحد اللي تيكون il subit un viol، je peux mettre à sa place. تكون شي مراة ولا تكون شي بنيه ولا دريه subit هاد le viol هذا، tout simplement واحد ياخذ القضاء تعطيها الحق ديالها. ولكن انا داكشي اللي شفنا، كنتي معانا من الاثنين حتى الجمعه، ما كاين حتى شي دليل صحيح باش سعد يمشي 6 سنين. القاضي ديالو هو مشي داز. السيد المحامي ديالو. داز المحامي ديالو من قدامنا. البارح دار واحد la plaidoirie incroyable، ولكن ما كاينش شي دليل صحيح. donc دار appel، donc 10 jours. donc كاين واحد l'appel يدار، يعاود يدير ال jugement، ولكن دابا حكمت عليه القضاء.